من تاجر مخدرات لعضو برلمان. في ناس عملت أسماء كبيرة من وراء إنجازات تحب تسمع عنها أو تشرف أصحابها، إنما المخدرات دي حكاية تانية، وخصوصا في حياة بابلو اسكوبار. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. وراء كل حاجة بتحصل مجموعة حاجات. أنا مريم رجب في ما وراء الحاجات. بابلو من أشهر تجار المخدرات في العالم وأشرسهم، واللي مازال اسمه بيتردد لحد النهاردة، وده بسبب جرايمه اللي وصلت إنه يتحدى حكومة بلده وحكومات تانية كبيرة. بابلو شاب كولومبي عنده حلم كبير إنه ما يبقاش فقير أبدا، واتولد في وقت أصلا كانت أحوال بلده خربانة زي ما بنقول. فبدأ في عمر 13 سنة تقريبا حياته الإجرامية، إنه يبيع سجاير متهربة، وده لأن السجاير دي مش مدفوع ليها جمارك، وبالتالي هامش ربحه أكبر. وبكده أكون حطيتك على أول صفة في بابلو اسكوبار، وهو الذكاء الشديد. ومع مرور الوقت الطفل بالذكاء ده وعايش حرمان لأن عيلته كانت فقيرة جدا، فيفكر إنه يغير المجال ويسرق، وحرفيا يسرق أي حاجة، وأولهم شواهد المقابر اللي هي حتة الرخام اللي بيكون مكتوب عليها اسم الميت وتاريخ الوفاة وكل التفاصيل دي، عشان يمسح كل التفاصيل دي ويبيع حتة الرخامة نفسها. ومن هنا يبدأ يسرق العربيات لحد ما يكبر ويدخل العشرينات ويوسع المجال ويتاجر في المخدرات. بس بدأ بالخفيف، يعني الحشيش أو المارجوانا، وفعلا حقق مكاسب كبيرة جدا، بس ده ما كانش مرضي لطموحه. فاستغل فرصة الجوع للسوق الأمريكي للمخدرات، لأن الوقت ده كانت أمريكا فيها خراب كامل في الشباب من كتر انتشار المخدرات ما بين الشباب، لدرجة إن الرئيس الأمريكي نفسه طلع وقال إنه أكبر عدو لأمريكا هي المخدرات. وهنا بابلو قرر بروح المغامر الطموح اللي جواه يغرق السوق كله مخدرات، بس المرة دي مخدر أشد وأقوى ومطلوب في أمريكا، وهو الكوكايين. وده مخدر بيستخلصوه من نبات اسمه الكوكا اللي كان بيتزرع في أمريكا الجنوبية، وبعبقرية شديدة يحدد الأماكن اللي هيستورد منها النبات ده وأماكن تصنيعه وهيتهرب إزاي، ومن خلال ده هيحقق أرباح مهولة. وعشان هو مش تاجر مخدرات هاوي، عمل حاجة كده زي مجلس الإدارة عشان ينظم مبيعاته ويضمن تحقيق أعلى نسبة مبيعات من المخدرات، لأنهم كمان كانوا بيدرسوا السوق ويعرفوا إمتى يعطشوه وإمتى يوزعوا الكوكايين. وطبعا ده كان طبيعي إن اسم بابلو يتحط في دماغ الحكومة الكولومبية، وتيجي الفرصة في سنة 76 وهو راجع من رحلة ومعاه كام واحد من عصابته، يتقبض عليه ومعاه 18 كيلو كوكايين، وده رقم كبير جدا. وعرض بابلو على الضابط اللي قبض عليه رشوة مقابل إنه يعمل إنه ما شافش حاجة، ويرفض كل ضابط تتعرض عليه الرشوة إنه يكون شريك لبابلو في الجريمة دي، ومع ذلك خد براءة لأنه قدر يرشي القاضي نفسه. وقرر بابلو يعلم أي ضابط الأدب بأنه هيقتل كل اللي رفض الرشوة بتاعته. وبكده سياسة بابلو دي للتخلص من كل اللي هيقف قدامه تكون سياسة أغلب تجار المخدرات، لدرجة إن أمريكا اللي كانت بتعاني من وجود المخدرات في السوق بشكل كبير، وخصوصا المخدرات اللي جاية من كولومبيا، تطلب من كولومبيا إنهم يعملوا اتفاقية بتضمن لأمريكا إنه التجار اللي هيتمسكوا عندها تقدر تحاكمهم وتحبسهم في سجونها ومش هيرجعوا كولومبيا تاني. متخيل القلق اللي عمله بابلو جوه وبره بلده؟ ومن جرأته عشان يضمن انه يكون معاه حصانه يروح زيه زي اي مرشح عايز يطمن شعبه، فيوزع عليهم زيت وبطاطين. عمل اعمال خيريه، زرع اشجار في المدن وعمل محميات علشان يحمي الحيوانات المهدده بالانقراض، وبالفعل نجح ودخل البرلمان. بابلو كان عنده جنه، وده زي ما كان بيتوصف، لانه بيته مبني على مساحه 20 كيلو متر، عامل فيها مهبط للطيارات ونوادي وحمام سباحه وغابه مصغره فيها حيوانات، وكل ده جوه بيته. وطبعا ده يخليك تسأل هو كان بيكسب كام؟ السؤال ده هتثبت انك تعرف اجابته لما تعرف انه عشان ما يتسلمش لامريكا او تتم اتفاقية التسليم اللي حكيت لك عنها، عرض انه يسدد ديون كولومبيا كلها، واللي كانت في الوقت ده 10 مليار دولار. ليه هو بيكسب كام؟ بابلو كان مكسبه اليومي 100 مليون دولار، يعني ال 10 مليار دول تلت ثروته. بابلو كان بيشتري ب1000 دولار اسبوعيا اساتك عشان يأستك الفلوس. متخيل الرقم؟ وكمان كانت الفريم بتاكل منها 10%، يعني الفريم بتاكل 7 مليون دولار في اليوم. بابلو حرفيا ما كانش بيعتمد اسامي، لانه كان في مرشح للرئاسه الكولومبيه. متخيل مرشح رئاسه يحاول بابلو قتله وفعلا يموت، ويحاول يقتل المرشح التاني بس ما نجحش في دي.
وهنا كان ضروري يتضايق عليه من الحكومة أو تعلن عليه الحرب، وكان ضروري يتسجن. وقال للحكومة لو مصممين على سجني أنا موافق، بس بشرط ما تسلمش لأمريكا. ده الشرط الأول. والشرط التاني إني أتسجن في سجني. سجنك؟ بابلو بنى سجن لنفسه في كل مظاهر الترفيه اللي ممكن تتخيلها، وبسيطرته هو، لأن هو كمان اللي كان بيختار حراس السجن. ومن كتر الرفاهية كان عنده أوضة بيستضيف فيها الزوار اللي بييجوا يزوروه، متخيل؟ وكان بيدير تجارته وهو جوه السجن، حتى إنه كان بيديرها أحسن من لما كان بره. وهنا أمريكا قالت لك ما بدهاش، احنا هنستلم بابلو. وفعلا الحكومة الكولومبية كانت هتسلمه، ولكنه هرب من خلال أنفاق كان عاملها تحت السجن بتاعه للظروف اللي زي دي، وهرب 18 شهر كاملين. ولكن بالتعاون الأمريكي قدروا يحددوا مكانه، وحاول يهرب، ولكن المرة دي كان الموت مصيره ب3 رصاصات. الكلام عن بابلو اسكوبار فيه تفاصيل أكتر وأكتر، وفعلا كلها غريبة، في منها اللي مش مؤكد. بس المؤكد إنك ضروري تشاركني رأيك لو كنت على الفيسبوك، وتتأكد إنك عامل لايك وشير، وكمان لو كنت على اليوتيوب تتأكد إنك عامل سبسكرايب. أنا مريم رجب، كنت معاكم في ما وراء الحاجات.